تعالوا نروح للصعيد نشوف تقرير عن المنيا فيها ناس ملهمش اي ذنب غير انهم مش لاقيين سكن. يعني هم دول مش لاقيين اللقمه، لا لا لا، هو مرحله بقى اللي ابعد، هو مفيش سكن ولا خيم ايواء ولا غيره. عارفين العشش هتتفرجوا عليها يعني من وقت للتاني كده في تقارير. والقرف اللي احنا فيه المجاري بتضرب في البيت عندنا. دي كذا مره يجوا يصورونا ويجوا يقولوا ويقعدوا ولا قدينا ولا مقدرين. المشاكل الميه بتضرب علينا هنا، الميه هنا بتضرب وتغرقنا جوا، تيجي تحت السرير وتغرق الخضار. لو لبعت اجيب واحد ياخد 10 جنيه 15 جنيه، لو لما يحوش الميات دول من المواسير. واديك شايفه يا يسلمونا ورا المطبعه يا يسيبونا بيوتنا نهدها ونبنيها. المنطقة دي فيها ناس قادرة تهد وتبني، وفيها ناس اللي زي حالتنا احنا مش قادر ياكل أكل عيش. يا ترى امتى هنلتفت وهنبص على فقراء هذا الوطن، الناس اللي مش عايشين اليوم بيومه؟ دول مرحلة أصعب من كده، دول ممكن يكونوا بيعيشوا يوم كل شهر ولا شهرين، مش يوم حتى كل أسبوع.